Coucou tout le monde، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله راكم كاع بخير بصحة جيده. ما كيما راكم تشوفوا، اليوم نروحو نديرو مغبر. درت لكم déjà وصفه، يجي وصفه ثاني مليحه، يجي هكا اللي يحبوا المغبر، يجي شوية هكا طري طري، ماشي croustillant، ماشي بزاف مطمن، ماشي با باش تقولوا. هذا وصفة أخرى تجي ثاني بنينة. شو درناها بالكاوكاو. ما قبل ما ننسى، ولا اول مرة راكم تزوروا قناتي، ما تنساوش ديروا abonner، تفعلوا الجرس وديروا لنا un j'aime هكا كي تفرجوا الفيديو. Donc نروحو نبداو على بركة الله. وحده قالت لي عيطي شويه، donc راني نعيط زعما هكا. عندي 250، pardon، 500 غرام فرينه. نعطيكم مقادير تاع كيلو، مقادير تاع 500 غرام. ديروا شوية zeste citron، ديروا مغرفه vanille، وديروا السكر glacé، ديروا 65 غرام، l'équivalent هكاك 4 مغارف، وديروا نصف paquet خميره كيميائيه، نصف. خلطوا كلشي هكا. ولا درتو كيلو فرينه، ديروا 130 غرام سكر ناعم، وديروا zeste citron، la vanille، و paquet تاع خميره كيميائيه. Voilà، نروحو نخلطو هكا المواد الجافه ensemble. حنا غالب دوكا اللي درتو باش نديرو لكم في العيد ما كتبش، دوكا j'ai pu le faire، donc درت لكم الوصفة اليوم معليش تستفيدوا. مازال الافراح، مازال المناسبات، مازال الخير. هنا عندنا 250 غرام مارغرين مع سمن، un mélange des deux. نحيو مغرفه في 250. انا ما كانش عندي une boîte تاع la margarine صغيرة باش نكيل فيه. نحيو مغرفه مارغرين ولا سمن وتعوضوه بالزيت، ديروا زوج مغارف هكا تاع الزيت ولا ثلاثه، d'accord. وتروحوا تدخلوا كلش هكا بيديكم، على بالكم كيفاش الطريقة اللي نديروا بها الكعك. ولا درتو كيلو فرينه، ديروا 500 غرام السمن ولا مارغرين ولا mélange، واش كيفاش حبيتو. الاحسن يكونوا هكا mélange، يجي احسن. Donc هاد المرة درت فرينه، بدلت الفرينه، هضرت لكم déjà على الفرينة في la page ديالي. Donc بدلت فرينه، جبتها هكا دير 5 كيلو هكا 17000، مليحة c'est vrai. ال gâteau ديالكم يساعدكم في الخدمه، mais لكن ما تشربش الماء اولا، ما تشربش ال gras، وال gâteau ديالها ما يعيش بزاف. Donc الفرينة عندها دور مليح مليح في الكاطو. الاحسن احسن اللي جربت كاع GMC، بزاف ما يعرفوهاش. هذه فرينه قديمة من بكري تكون وتجي هايلة للكاطو، ما كانش مخير منها. والكاطو ديالنا يبقى croustillant، يبقى يعيش مده طويلة ويشرب bien ال gras، elle est parfaite. انا الكاطو ديالي يجي هايل بها. كي نبدل هكا فرينه يجي بنين، mais ماشي كيما GMC. Voilà، دوكا نروحو نجمعوه بشوية مزهر وماء. كي جمعنا العجينة ديالنا نخلوها ترتاح، ولا حبيتو تخلوها الليلة، حبيتو تخلوها كيما حبيتو ديروا. نروحو نكيلو الحشو ديالنا اللي يجي هنا كاوكاو محمص، ما حمصتو شوية بزاف، نتوما ما تحمصوش كيما حبيتو ديروا، كل واحد الذوق ديالو. ولا حبيتو ديروا اللوز، جوز، اي حاجة. نديرو 3 كيلات كاوكاو ولا اي مكسرات اللي حبيتو. نديرو نصف كيلة تاع السكر هكا، ما يجيش بزاف حلو، تقدروا تضيفوا شويه. كاينين اللي يديروا كيله، انا نقص ديما السكر باش ما يتحجر، ما يكونش يابس كي يطيب. و même pas نصف كيله، on peut dire شوية ربع هكا. ونضيفو zeste citron و la vanille، ما مارغرين ولا سمن. ديروا la margarine مغرفه ولا زوج، ça dépend la كمية ديالكم. خلطوا كلش هكا وروحوا جمعوا بالمزهر وشوية ماء. Donc الاغلبية يقولوا مزهر فقط، انا ديما نخلط شوية ماء للمزهر. Donc درت هكا باش يذوب هذاك السكر، يجي هكا شوية يذوب. Après نروحو نخدموه بيدينا حتى نتحصلوا على. الحشو يكون طري. كاينين يديروه يبات في الثلاجة ليلة كاملة، مازال ما جربتهاش، كي نجربها نقول لكم كيفاش ان شاء الله. Voilà، bien sûr على بالكم اللوز يجي احسن، اللوز يجي. درت لكم déjà وصفه كي درت الحشو بالبيض يجي هكا يتعلك هكا، يجي كيما ça n'a rien à voir. هذه الوصفة مع الوصفة الاخرى ماشي كيف كيف كاع، الذوق و la texture تاع la pâte. نروحو نوزنوهم هنا 35 غرام la pâte، يجي كبيرة، الا حبيتو صغير ديروا 30 غرام، والحشو نديرو 15 غرام، ولا حبيتو صغير ديرو 10 غرام، تجي صغيرة هكا شابه كيما بكري يديروها صغيرة. دوكا bien sûr يديرو كبير باش يبان هكا، تجي شابه في la boîte ولا اي مكان اللي درتوها. Donc ما كانش عندي الوقت هكا نزينكم bien، ندير لكم هكا des motifs et tout ولا غالب. نروح نخدمهم كاع هكا، نوجدهم كاع، نغطيو ديما الحشو ديالنا، نغطيو la pâte ديالنا sinon تيبس. Voilà نحلوهم هكا على بالكم كيفاش، يعني حبيت برك نوريكم تشوفوا تستفيدوا، on sait jamais. راهي les vidéos كاين بزاف. Voilà la forme اللي حبيتو، الشكل اللي حبيتو ديروه، la forme زعما حبيتو ديروه كبير صغير كيما حبيتو ديرو، كل واحد يدير كيما حب. Bien sûr تقدروا تفورميهم هكا وتخليوهم طيبوهم بالعقل راحة البال، ما عندكم الوقت. Une fois فورميتوهم غطيوهم، c'est pas même pas obligé تغطيوهم. نروحو نثقبوهم parce que نخاف على بالي هاد la pâte تجي مطمنه ما تنفخش، mais هذيك la pâte اللي تجي كيما تشبه شوية العجينة السحريه، هذاك تلفخ شوية في ال four. Après bien sûr كي نروحو نطيبو الكاطو ديالنا نديرو ال sirop. Donc انا درت في ال sirop، j'ai pas pu filmer، نقول لكم direct. درت كاس لاتاي سكر، 3 كيسان لاتاي ماء يغليو 10 minutes، ونضيفو كاس لاتاي مزهر كي نحيوه في النار. وكاين طريقه اخرى اللي مازال ما جربتهاش وان شاء الله نجربها نرد لكم الخبر، يديروها الاغلبية يقولوا بلي elle est efficace خير من ال sirop باش ما يشربش هذاك السكر المزهر وحده. ونضيفو مغرفه فرينه، مغرفه سكر ناعم، ونطرومبيو الكاطو ديالنا هكا، ونديروه يروح كاع هذاك كيما يقولوا مش ما على باليش كيفاش نفهمكم. Après يرميوه في السكر، عاودوا يديروه في السكر مرة ثانية. انا درتو واحد مرة هنا parce que كنت مزروبه، c'était pour ماشي pour une occasion هكا باش نديرو زوج مرات، درتو pour la famille برك هكا ما عليناش. تقدروا ديروا هاد العملية مرتين، و après ديروا في الفوق ديروا سكر هكا avec في الصفايه هكا. Après كل واحد يدير la méthode ديالو اللي تعجبو. Donc هنا normalement نضيف une deuxième couche، نديرو في un autre sachet باش يكون السكر هذاك احسن من الاول، parce que à force يفسد. ونديروه في سنيوه ونديروه في un autre في الصفايه هكا باش يجي à la fin. الاحسن المغبر يبات باش تغبروه، الاحسن باش يشرب ليدام. وثاني الاحسن كي ديروه للعرس ولا événement ديروه من قريب العرس، ديروه تغبروه كي قريب العرس، ما تغبروهش à l'avance وتخليوه في البلاكار باش يجي السكر هذاك شباب. درت شوية brillant هكا باش نوري لكم بركة باش تفيدوا هكا، on sait jamais تكون عندكم. De façon هنا طاح الليل شوية ما يبانش مليح، ما قدرتش نبين مليح هذاك ال brillant parce que ما كاش la lumière بزاف. نبروفيتي ديما نفيلمي ما قبل يطيح الليل، donc يكون هكا mauvais temps، الطقس شوية ثقيل، donc ما يبانوش مليح les vidéos، ما يكونش بزاف l'éclairage. المهم ان شاء الله استفدتوا، ان شاء الله تجربوها. de toute façon جا بزاف بزاف خفيف ومطمن هكا كما تقولوا، يطمن، يذوب في الفم. نتلاقاو très bientôt pour d'autres recettes ان شاء الله، وشكرا.